لهذا المشروع اللي جابته الدوله واللي جابته les instances sportives واللي عينوا فيه الرجاء بان كفريق نموذجي واللي نجحات هذه العمليه. وانا كل يقين بان كل مكونات الرجاء مع هذا النادي وغنجحوا هذه العملية ديال الشركة الرياضية واللي غتعمم على الفرق كلها الاخرى، لان الرجاء كانت سباقه الى عده عمليات فيها ال sponsoring، فيها le parrainage، فيها l'adhésion، كل الامور اللي كانت الرجاء دائما هي القاتله. وخير دليل هي الرسالة الملكية اللي توجهت لفريق الرجاء من طرف صاحب الجلاله نصره الله، على اساس بان الفريق النموذجي اللي يحتذى به هو فريق الرجاء الرياضي ويبقى دائما هو locomotive du sport national. حنا الان في اطار هاد الحملة الانتخابيه، كان بالاحرى، انا كما قلت قبيلة في الندوه، بان يكون هناك مقارعه برامج، مقارعه ديال هاد المرشحين ثلاثة فيما يخص المصلحة الرجاء، نحطوا كل واحد البرنامج ديالو، كل واحد la vision ديالو، والاهم نمشيو مع كامل وتكون كلائحه واحدة من اجل مصلحة فريق الرجاء. رئيس زعما مناسب للفريق. كلمة في حق سي محمد بودريقه. خويا، راه قلت لك بان قبيلة ملي توصلت بالخبر كان صدمه. انا شخصيا دائما كنقول، قبل ما يكون هذا الحكم، تنقول بانه الله يطلق سراحه، لانه الرجاء في حاجة ماسه اليه، عائلته الصغيرة في حاجة ماسه اليه، وحنا كرجاويين كنا في حاجة ماسه اليه، لانه كان منافس شرس معايا mais فيه مصلحة الرجاء، لانه فيه l'ADN الرجاء. انا فقدته في هذه الحملة الانتخابية كمنافس ولا كصديق، كان يكون احسن من بعض المنافسين اللي جاوا كانتهازيين، جاي باش المصالح ديالهم الشخصية ماشي مصلحة الرجاء. شكرا. l'évaluation ديال الملك ديالو ماشي اللي غيشري، وهذا ماشي حنا نطيحوا من القيمة ديال la banque d'affaires ديال مرسى ماروك ولا le cabinet اللي دار شو. هذا الرقم قابل للنزول في 30/6 اللي غيوصل ما بين 5. La société sportive, l'offre du Marsa Maroc est une